السلام عليكم ورحمة الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك السميع العليم. أولا كنشكر جميع الإخوة اللي شجعوني في الفيديو الافتتاحي، وكنطلب من الجميع باش يتابوناو في لاشين. الدرس الأول مخصص كما قلنا البرنامج إكسل. من أجل فتح إكسل هناك طرق عديدة. إما كيكون عندنا راكورسي على المكتب أو على البيرو، اولا كنستعملوا هاد الطريقه اللي كنصحكم بها فاش كتبغيو تفتحوا اي برنامج، اللي هي كنمشيو لديماغي، وفي هاد لابارتي ريشيرش كنكتب اسم البرنامج، في هاد المثال اكسل، وبطبيعه الحال كيبان لي اكسل في لا ريشيرش ديالي. يكفي انني ندير دوبل كليك عليه باش يخرج ليا البرنامج. كنبغي نذكر به هو ان اكسل عباره عن كلاستر، فكجميع لي كلاستر فهو مكون من مجموعة ديال لي فوي. فهنا اللي كنشوفو هاد شيت 1 فهي عبارة على لا فوي الأول. بإمكاني أنني نكري أولا نزيد دي فوي وحدين أخرين إلا كليكيت على بلوس. إذا كما لاحظتو كليكيت على بلوس عطاتني فوي 2 أولا شيت 2 أون أونغلي. كما يمكن لي نزيد شيت 3، أو بإمكاني بطبيعة الحال أني نسوبريمي لا فوي اللي ما عندي ما ندير بها، فقط كليك دغوا و ديليت. جميل. كما كتلاحظوا اكسل ان كل سيلول عندها ادريس. اذا لا سيلول مثلا اللي انا فيها، اذا لاحظتوا في هذا الجزء هذا مكتوب لي سي 6، اذا هي موجوده في سي لان كل كولون عنده اسم ديالو، و في لا لين 6 اذا سي 6. إلا مشينا مثلا لهادي فهي او 3. إلا مشينا لسيلول واحدة أخرى اي 9. إذا إكسل عبارة عن دي كلاسور. لي كلاسور مكونين من دي فوي، وكل فوي ممتاز. كل خانة الآن خصنا نعرفو أنها دونك إما تكست، إما شيفر، عدد، كما كان، أو كتقدر تاخد لنا فورمول كما كيمكن لنا تاخد حوايج أخرى. مي حتى الساعة اللي كنبغيو نعرفو واللي كنركز عليه أن كل سيلول كيمكن لها تاخد فالور دونك غنديرو تكست فالور، أو كيمكن لها دير لنا اون فورمول. و الشيء اللي كنأكد عليه كذلك هو أي فورمول ضروري ما تبدا ب إيكال. فإذا درنا مثلا، وهذا غتكون أول فورمول غنستعملوها، هي إلا بغينا لا فالور أولا القيمة ديال لا سيلول اللي فيها فالور هي اللي تافيش لنا هنا، فكما عرفنا أن لا فالور مكتوبة لنا في لا سيلول او ماشي 6 ولكن او 5، لا سيلول اللي فوق. إذا إلا بغينا أنها تافيش لنا فكيمكننا طريقة سهلة، سواء أننا نكتبو يعني مانيوالمون او 5 وكنفاليديو بلا توش اونطخي ديال الكلافي، أو بإمكاننا نديرو إيكال أو تساوي، و بلا سوغي كليكيو على الخانة أو لا سيلول اللي بغينا ناخدو القيمة ديالها، مثلا او 5.
ودائما كنفاليديو بلا توش اونطري. اذا هذه لا فالور اللي مكتوبه en tant que valeur كما هي، وهذه لا فالور اللي هي فورمول. اذا في هذا المثال الاول كنعتبروا اننا كنشتغلوا في مكتبه، وكيطلب منا السيد اللي كنشتغلوا عنده اننا نصاوبوا له فاكتور ولا فاتوره. فهاد الفاتوره اول حاجه كنفكروا فيها على شكل مثال، وكنكتبوا فاكتور اللي هو العنوان اللي غنشتغلوا عليه. اذا بطبيعه الحال اخوان كتعرفوا بان لا فاكتور كتكون مكونه من لو برودوي، دونك لو برودوي اللي بغينا نبيعو، لو كنديرو له بي يو، غنديرو لو برودوي عندنا الثمن او ثمن الوحده، عندنا لو توتال، لو توتال. كنفرضوا بطبيعه الحال اننا في هاد لا فاكتور غادي نستعملو ناخدو اكزومبل، ناخدو المثال الاول عباره عن ستيلو، ثم كايي، ثم ليفر مثلا. اذا الثمن ديال لو ستيلو فكنفرضوا انه هو 3 ديال الدراهم، لو كايي كيدير لينا 10 ديال الدراهم، ولو ليفر غيدير لنا 25 درهم. اذا سمحوا لي انا كان واحد الشيء انني نسيتو، هو ان قبل هذا لو بري يونيتير، فقبل ما نديرو لو توتال كيخصنا جيد جدا كيخصنا لا كونتيتي. اذا لاحظوا معايا، عندي لا سيلول او الخانه فهي سيليكسيوني، فاش كنحرك لا سوري فكنتسنى حتى كيبان ليا هاد 4 ديال لي فليش. اون فوا كيبانوا لي 4 ديال لي فليش فكيمكن ليا نكليكي على لا سوري بيان سور غوش، وكنديبلاسي كنحرك هاد لا سيلول لومبلاسمون البلاصه اللي كنبغي نحطها فيها، وكنطلق لا سوري ديالي بطريقه سهله. كنديبلاسي لا سيلول وغنجي لهنا وغندير كونتيتي اولا كميه. طيب اذا نفرضوا ان بلي ستيلو غادي ناخدو 5 لي ستيلو، دونك غندير الكميه 5. نفرضوا في لي كايي غناخدو 3 د لي كايي، و لو ليفر غناخدو 2 ديال لي ليفر. إذا بطريقة منطقية لو توتال خصنا لو بري يونيتير في لا كونتيتي، إذا 5 في 3 غنديرو هنا 15، 10 في 3 غنديرو هنا 30، 25 في 2 غنديرو هنا 50. إذا هنا عملية سهلة لأن اختاريت مثال بسيط، ولكن فاش كتكون عندنا دي فاكتور اللي هما كبار فما كيمكنناش نحسبو مانيوالمون، فكنضطروا اننا نستعملوا الكالكولاتريس اكسل. فالحمد لله كيعطينا هاد لا بوسيبيليتي انه كيحسب اوتوماتيكمون الا درنا له لا فورمول اللي خصها تكون. طيب اذا في المثال الاول قلنا بان اي فورمول كتبدا بايغال. اذا ايغال كوا ايغال، اذا القيمه ديال هاد لا سيلول اللي هي دي 8
مضروبة ضرب اللي هي étoile في اكسل، ماشي هي اكس بل étoile، لا كونتيتي اللي هي E 8، وكنقوم بعملية لا فاليداسيون اللي هي دائما اونتري بطبيعة الحال. جيد. كما لاحظتوا أن اكسل فهم من خلال لا فورمول كما كتشوفوا هنا أنه خصو يضرب لنا العدد اللي موجود في الخانة دي 3 ضربو في العدد اللي موجود في الأو 8. إذا دار لنا 3 في 5 وعطانا النتيجة اللي هي 15. جيد. إذا بديهيا كيمكننا نديرو نفس الشيء بالنسبة للين الأخرين اللي فيها كايي وفيها ليفغ، ولكن شنو الفائدة من اكسل إلا كنا في شاك ليني غادي نديرو نفس العملية. اكسل كيمكننا بأن لا فورمول اللي درناها في اللاين الأولى يمكننا ننزلوها على لينين الأخرين. فطريقة سهلة، كنمشي لأول ليني كنكليكي ف كنجي لهاد لابارتي أولا الزاوية السفلى واليمنى ديال لا سيلول إلا لاحظتو معايا، وكتسنى كنقرب لا سوغي حتى كيبان ليا لو بلوس. جميل. فاش كيبان ليا لو بلوس كنورك على لا سوغي كليك غوش وكنهبط الأجزاء اللي بغيت نطبق عليه نفس لا فورمول اللي هما هذا وهذا كذلك. هو مثالي إلا لاحظتو لا سيليكسيون كتهبط ليا لي 3 وكنطلق لا سوغي ديالي. جميل جدا. إذا ها هو اكسل حسب ليا أن 10 في 3 30 و 25 في 2 هي 50. كيبقى ليا جزء أخير هو أنني ندير المجموع. دونك توتال فاكتور اللي هو خصو يكون 15 زائد 30 زائد 50. فهنا عندي بطبيعة الحال مجموعة ديال الطرق باش نحسب هادشي. فإما كنديرو بنفس الطريقة إيكال وكنديرو غنديرو إيكال وغنديرو هادي زائد هادي زائد الجزء الثالث اللي هي هنا، و كنفاليدي بلا توش اونطري. أو عندي طريقة أخرى كيمكن ليا سوبريمي هادشي، يمكن ليا نجي لا سيلول اللي بغيت ندير فيها المجموع و كنمشي لهاد لو سين اللي هو سوم، وكما كتلاحظوا فاش كنقرب لا سوغي فكيعطيني سوم اللي هي هنا. دونك كنكليكي عليها سوم، وكما لاحظتوا اكسل كتب ليا لا فورمول سوم من ابتداء من اف 8 اللي هي اللي فيها لا فالور 15 حتى الاف 10 اللي فيها لا فالور 15. اذا المجموع ديالهم وكنفاليدي بلا توش اونطري. ممتاز. فكما كتلاحظوا تمكنا اننا نصاوبوا فاكتور اللي فيها 3 لي برودوي بلي بري يونيتير ديالهم بلا كونتيتي ديالهم بلو توتال ديالهم. وغندير التوتال ديال لا فاكتور اللي خص
لو كليون اللي ادي لصاحب المكتبة. مباشرة نخدمو شوية على لا ميزون فورم. فأول حاجة كتبان لنا لا فاكتور فهي لو تيتر. دونك لو تيتر خصو يكون أكبر شيئا ما. باش نديرو لا فاكتور أكبر فكنسيليكسيونيو عندي فهاد لونغلي هوم عندي بي اللي هي بولد أولا غرا كيمكن لي نكاليها باش كنردها غرا. لاحظتو معايا إلا عاودت كليكيت كنحيد لو غرا كيمشي لو غرا. كيمكن لي نديرها إيطاليك كيمكن لي نديرها سوليني. إذا إيطاليك فهي كتكون مائلة شيئا ما وسوليني فكيكون سطر من التحت. فأنا ما غاديش نبغي ندير سوليني ما غنبغيش ندير إيطاليك ما غنبغيش نديرها مائلة غنبغي نديرها كاع. وغادي نبغي أن لو فون ديالها نديرو في لون مختلف. إذا اللي كنقترح عليكم أول حاجة كنمشيو لهاد لو راكورسي وكنكليكيو عليه اللي كيمكننا باش نفيزيونيو أولا نوحدو هادوك لي سيلول باش كتولي لنا سيلول وحدة. نديرو هاد المثال غنكليكي على فاكتور. فإذا لاحظتو أن فاكتور كلها ولات في سيلول وحدة. جيد. فبغينا نبدلو لا كولور ديال لو فون. إذا كنجيو لهنايا وكنختارو لا كولور مثلا بلو. ممتاز. شيء آخر بإمكاننا هاد لا فاكتور نديرو لها دي بوردور. إذا لي بوردور فين كيمكننا نديروهم في هاد ليكون. ها هي كتعطينا مجموعة ديال لي بوردور اللي بغينا. ففي هاد المثال نقدرو ناخدو هاد البوردور اللي هو كاع مثلا وكنختاروه. فإلا كليكينا خارج فاكتور نلاحظو بأن ولا عندنا لو تيتر اون غرا في 3 ديال لي سيلول اللي وحدناهم فيزوني كنا فيزوني واللي بدلنا لهم الباك جراوند اولا الكولور ديال لو فون. كنجيو لو طابلو ديالنا. فأول شيء كنحاولو أننا نسونطراليزيو هاد لي دوني ديالنا. باش نسونطراليزيو فعندنا مجموعة ديال الخيارات باش نقادو لو تكست ديالنا. إذا حنا بغينا إلا بغينا أن ألينيو لو تكست يمشي أغوش فكنكليكيو على هاد لو بوطون. لاحظتو بأن لو تكست كلو داز أغوش. أولا نردو أدغوات كنديرو هادي. أولا إلا بغينا نديروه في لو سونتر كنكليكيو على هادي. جيد. توتال فاكتور. توتال فاكتور فهو شيئا ما كبر من لا سيلول الأولى إذا فدازنا لا سيلول الثانية. إذا أحسن حاجة كيمكننا نديروها هو أننا هاد توتال فاكتور نديرو نفس التمرين اللي درنا الفاكتور ونوحدوها في 3 لي سيلول. دونك بطريقة سهلة كنسيليكسيونيو لي سيلول 3 وكنمشيو نفس ايكون كنكليكيو عليها باش توحد لنا توتال فاكتور. مبقى لنا إلا أننا نديرو لو طابلو أولا لي بوردور ديال لو طابلو ديالنا. فكنجيو لهنا وكنختارو all border باش يدير لنا لي بوردور في لو طابلو ديالنا كامل. جميل. يمكننا قبل ما نختمو أننا في هاد لابارتي ديال التوتال
في كل اونتيتي عندنا نديروها اون غرا اون كليكون كنمشيو لهاد لو بي اللي هو بولد وكنكليكيو عليه كيرجع لنا كلشي اون غرا. لو توتال فاكتور يمكن لي نختار حتى هو واحد لو فون ديال كولور دو فون مثلا، ويمكن هنا ناخدو كولور ديفيرونت مثلا تعمل. فباش نسجلو غادي نمشيو لفيشي وغنديرو سيف. ف اون فوا كندير سيف كيعطيني دي بروبوزيسيون فين نقدر نسجل التمرين ديالي. فاحنا غنمشيو للو بيرو، وفي لو بيرو ديالنا غادي نكتبو اسم ديال لو كلاسور اللي هو فاكتور، كنكليكيو على سيف. اذا كما لاحظتوا الاسم ولا عندنا فاكتور و بيان سور ان كلاسور اكسل. بهذا كنكون نهيت الدرس الاول اللي هو كان عبارة عن انتروديكسيون الاكسل. عرفنا فيه بعجالة معنى ديال كلاسور، معنى ديال لي فوي، وكل فوي مناش مكونة، لا سيلول، لادريس ديال لا سيلول. عرفنا كيفاش نصاوبو فاكتور، كيفاش نديرو فورمول بازيك، وكيفاش نفيزيونيو ندير لا ميزون. كنتمنى تكونوا استفدتوا. كنذكر فقط بان هذا الدرس كيخص بطبيعة الحال المبتدئين اكثر من. كنشكركم بزاف، ما تنساوش تابوناو في لاشين، و ما تنساوش تخليو لي كومونتير. بفضل لي كومونتير ديالكم نقدروا نشجعوا، كنقدروا نصحوا، كنقدروا نستمروا في هذا العمل. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.